شنو وقع؟ السلام عليكم. مع 2:30 جابوا الدراري للمدرسه، فهمتي؟ جابوا وليداتهم، جابوهم لهنا. كان كيتعرض لهم حد الشمكار ويشدهم فمهم ويبوسهم، فهمتي؟ اللي هاد اربعة الدريات اللي دار لهم هاد الحاله، اربعة الدريات، والدريه الاخرى كان غادي بها وكيقول ما عرفتش، فهمت ما عرفتش، قال لك كيدير سيليسيون، ولكن الله العلم هو كيبان صحيح ومزيان، فهمت؟ هادشي اللي بغيت نقول لك. الله يدير الشتاوي. كنتمناو يكونوا هاد الحماية ولا يديروا لنا كاميرات لهاد المدرسة ولا يردوا البال لولادهم. خايفين على وليداتكم انا. ومعلوم غادي نخافوا على وليداتنا ولاد الشعب كلهم، راهم كلهم وليداتنا. الله يدير الشتاوي. شكرا. ولادهم يجوا يدوا ولادهم ويجيبوا ولادهم، هادشي اللي كاين. المراة اللي كانت بنتها دابا تشد دار لي هذاك الشيء، المراة راه كانت لا هو بلاتي كيجي خلاك لا كيغفل. تكلمي فيا. كملي. هذا خطير، هذا خطير على الدراري كلهم، خطير على الوليدات الصغار، راه كي وليداتنا كي وليدات الناس. هذا ديما كيتشمكر وكيتبع الدراري. قال لك ديما كيتشمكر، قال لك ديما. أول مرة سمعتوا القضية؟ اول مرة سمعنا، ولكن هذا كيتشمكر، امو كتعطي عليه الفلوس باش يخرج، باش امو تفاصل عليه. فين كيسكن؟ قال لك في الحسنيه. الحسنيه. مشدود دابا ياك؟ الداو هادشي خاصهم. انا كنتمنى ولينا بالواجب، حيت وليداتنا كيتعداو عليهم ديما، كنلقاو الشمكاره هنا، نلقاو دوك المشمكرين هنا، بزاف ديال الحوايج. وجا عندنا حنا مع الصباح كيخبط في الباب، قال لك باغي يدخل عند شي استاذ قديم عنده، قلنا ليه لا، سدت عليه الحال ديك المنظفه، قالت لي لا ما تدخلش. وهذا الشيء راه بزاف علينا حنا، باش الوليدات ديالنا كاع حنا حاضينهم، ولكن حاضي الله، ولكن المسؤولين خاصهم يحضوا معانا. الدري شحال في عمر الدري؟ لا هذا كبير، دريات باقا بين وبين، ماشي كبارش بزاف، هي الرابع دابا ما عندناش كبار بزاف، ولكن كنخافوا على الوليدات، كي هاد الكبار كي وليدات عندنا في السادس، عندنا في التحضيري، كنخافوا عليهم بزاف. اذا المسؤولين خاصهم مرة مرة يقوموا لهم بالواجب، يضربوا واحد الدورة هنايا، هنا راه بزاف دينا الحمق بزاف كيضربوا، اللي هي بعدا كاينه راه كل نهار كنجري على واحد، ملي جريت عليه ديك النهار كان باغي يضربني انا كاع، شاد العافية وباغي يضربني، ولكن هذاك ملي وقعت تلقيت البوليس وحبسته بحال هكذا، زاد ضرب فيا وزاد. هذا ما يمكنش، الانسان ملي تلقى لك اذا راه كاينه شي حاجة كاينه تما. ماشي وقعت هاد الواقعة هادي؟ هادي راه وقعت دابا شي شهرين، دابا هاد الواقعة وقعت. اللي هي دخل لينا من اللور، من دخل ليا لداخل، انا كندير هذاك الشيء ديال الجرده وداك الشيء، دخل لداخل. وملي تلقيت البوليس قلت ليه حيد من هنا، ملي قلت ليه حيد ولا باغي يضربنا بحجر، ملي تلقيت البوليس ضرب فيا وزاد. انت جمعية الاباء؟ جمعية الاباء هنا في المدرسة؟ في المدرسة الطبري. هادشي ما عمرو وقع. انا جمعية الاباء وفيهم اما اوراش. مع اوراش. مع اوراش انا ديال الجردانيه، كندير الجرده، ولكن هاد الشيء راه من المسؤولين هما يقوموا بهذا الواجب. الدري كون شديتي كون بلغتي. نشدوه ما نطلقوش. ما نطلقوش، يعني كون شديته ما نطلقوش. كذب عليك الكذاب، حيت انا حيت نسمع شحال عنده تقريبا؟ شحال عنده؟ انا ماشي راه فايت، راه كبير، راه فايت 40، راه فايت 40، راه كبير، راه كبير، راه فايت 40، راه كبير، راه فايت 40، راه وجهه شيب. شنو عنده شي مرض نفسي ولا شنو؟ لا كيشرب، كيشرب، تيشرب، وكان عنده مرض نفساني ما يعقلش على راسو. هذا ما عندوش مرض نفساني، واعي مرض نفساني واعي. يعزل البنات من الولاد. وشكرا، شكرا.